عرفتوا آخر الأخبار؟ بده يقعد رئيس مجلس نواب الحج حسن دبوق. هك قال له عبد الله بري لبيه، قال له لاك خلص بكفي عنك، بدنا الحج حسن. ايه وبكره بدها تيجي السفيره الامريكانيه، هتيجي ولابسه خاتم داوود لام قلت لكم اياها. يا ربي دخلك. الحاج عبد الله بده يكون بودي جارد عند حسن دبوق، تعمل له هيك بخاتم الداوود، بيقول لها تشلا، بتقرب شوية بلاقي عليه البعلبكه حاج احمد، شلا علي خرايس، شلا علي اسماعيل، شلا. بيقولوا لها تفضلي يا عمرو تفضلي، بفوتوها لوين؟ على مجلس النيابة. بقوم حسن دبوق بيوقف لي بيقول لها ليكي قد ايه بدك تدفعي لامضي لك على السلاح؟ أنا شو بدي بدين الخمنائي ولا دين الله؟ بيقول لي شو أنا شو أنا شو أنا فران عندي الله. تعي قد ايه؟ بتقول له هي 10 مليار. بيقبض 10 مليار. ها شو بيقول له الحاج عبد الله؟ شو حاج بدكش تعشيني تعملنا بالجو تذبح لنا خواريف؟ بيقول له هو ببالي. ببد له 5 طاولات، 5 طاولات اللي إلي والكراسي. شو لك بدي اتعشى حاج عبد الله؟ بدي اتعشى الجماعة على طاولاتي. هي يلا شو على صحتنا على قلبكم يا جماعة، تعشوا تعشوا.